مرحبا بكم. هذه الابيزود نيميرو 29. باش نشوفوا فيها ان شاء الله كيما وعدتكم في الابيزود اللي قبلها لي زيتاب دو تيست دو زيبوتيز. بون، لي زيتاب قلنا هما اول ايتاب سي لا فورميلاسيون دي زيبوتيز. ان فيت اش معناتها لا فورميلاسيون؟ فيت لازمك توضح انا هي ليبوتيز نول اش زيرو فما هي ليبوتيز اش. ظهر لي شفنا في الابيزود اللي قبل هذه كيفاش نعرفوا نطلعوا لي زيبوتيز نتاعنا. باهي، هذه ليتاب الاولى. لو فات طلعت ليتاب الاولى، نتعداو ليتاب الثاني سي لا ديترميناسيون دو لا ديستريبيسيون. اكس وار هنا ديستريبيسيون ينجم يكون اكس بار ولا لا بروبورسيون c'est-à-dire اف. فوالا. باهي، لا ديترميناسيون دو لا ديستريبيسيون شنو فيها؟ اول حاجه لازمك تبين الوا شنو. نورمالمون يجيك دوني يقول لك راهو سوي لا لوا كذا كذا، نورمالمون يبدا لوا نورمال. وحاجة ثانية لازمك تعرف زد دو ان موان الفا، زد دو ان موان دو ان موان الفا ولا الفا سي. نشوفوها في الإيتاب الثالثة هذيك. باهي، أول حاجة نشوف لا تاي دي ليشانتيون بي تي تان، كانوا هو سوبيريور او ايكال ا 30، كانوا وي يعني سوبيريور بي تي تان أكبر من 30، أكبر أو يساوي 30. دونك نمشي نشوف الزد ألفا، هذه الزد أما ألفا نمشي نشوفها في التابل نورمال سونتري ريدوي. نعرفو ظهر لي كيفاش نشوفو. كان ما يعرفش يرجع للإبيزود اللي قبل في الديسكريبسيون دي شامبيوناج وفي الاستيماسيون، سورتو في الاستيماسيون عاملين اكزومبل باش نشوفو زد دو ان موان ألفا باش نشوفوها في التابل نورمال سونتري ريدوي ولا في التابل ستودنت. باهي، كان بتتان لا taille de l'échantillon strictement اش معناتها انه يعني strictement inférieur à 30، يعني 29 وانتهاء. لهنا نشوفوا الحالة هذه، نشوفوا اسكو سيجما كوني والا ماهيش كوني. كان سيجما كوني دونك كيف نشوف الفالور دو زد دو ان مو الفا نشوفها في التابل نورمال سنتري 8. وكان سيجما ماهيش كوني سيتادير ان كوني نشوفها في التابل دو ستودنت n-1 degré de liberté. voilà. عداو ليتاب الثالثة باسك مربوطة مع بعضها، مش كل اللي ربطها مع بعضها من الزوز. هي en fait la région critique، préciser ولا déterminer les régions critiques. bon ثم شكون اللي يسميهم la zone d'acceptation de H0 اللي أنا سميتها PTL، نسميوها جينيرالمون PTL باش نلقاو فيها L1 و L2. باهي، قبل هذا خلينا نشوفوا واش معناتها الفا. شنو تنجم تاخذ الفا؟ اون فيت هي سي ان ايرور، تسمى ايرور دو بروميير اسبيس. ايرور دو بروميير اسبيس اش معناها؟ شو دخلتها بعضها بربي تلقاناش اكزومبل هكا، خلينا نفهمو. لو فرضنا اتيديون في بيريود الاكزامانات قام الصباح باش يعدي ماتيير الصباح، قام على اساس مريفز وقال سي بون راني باش نرجلها الماتيريا دي ونجيب بها نفاليديها وجوي بها. يمشي يعدي يخرج يكتشف انه الماتيريا ذيك ما عدى فيها، يعني ما عدهاش بالكدا وباش تطير. باش تكون فادت بطبيعة الحال تكون ستريسي وكل. علاش؟ لخاطر توقعت حاجة، انتيسيبيت حاجة، وكانت الانتيسيباسيون ماهيش هي. واضح؟ في النهار الآخر كما غدوة مثلا تعدي ماتير انت اصلا ماكش محضرها، ماكش مريبزلها جملة واحدة. قمت الصباح قلت لا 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 يا ربي ماشي عدي، قلت نمشي نماركي ليزونس نتاعي
وعلى اساس باش تفاليديه في الكونترول. مشيت دخلت تعدي ولقيت الماتير سهلة نجم تخدم فيها وفاليديتها وحسيت روحك بالحق مكنت فيها وفاليديت. أكيد باش تخرج فرحان ومريد. ظهر لي أي فيديو هذه تصير معاه. دونك ريت باش تولي مريقل ما تفرهد جوك باهي، على خاطر شنو؟ على خاطر انت انتيسيبيت حاجة خايبة، بار كونتر صارت الريزلتا بالعكس. على انت لهنا قدام زوز توقعات كانوا غلطين. دونك انا هو التوقع اللي كان بلي غراف نورمالمون هو التوقع الاولاني انك كنت محضر الماتير وعلى اساس انك باش تفاليديها تمشي ما تفاليديهاش. هذاك يتسمى سي لوغور لو بلو غراف اللي هو باش نسميوه الفا. سي لوغور دو بروميير اسبيس. الترم هذا والكلمة هذه تلقاوها برشا في ليزيرسيس. بار كونتر بيتا هو لوغور دو دوزيام اسبيس تاع التوقع. نقولو مالا يا جماعة على خاطر الألفا هذه سي لوغور لو بلو غراف واللي تسمى لوغور دو بروميير اسبيس، هي اللي باش ناخدوها بعين الاهتمام في الكالكول متاعنا. نقولو اللي قلنا زد دو ان موا الفا هذيك اللي نشوفوها في التابل نورمال سور 0.8 والا في التابل دو ستوديو. دونك هنا الفا هي en fait c'est la probabilité d'accepter l'hypothèse alternative ou le H1 alors que H0 est vrai. Par contre, le complément de alpha شنو هو A moins alpha هو أقوى égal c'est la probabilité d'accepter H0 alors que H0 est vrai. حاجة برك لهنا il faut toujours H0 نسيبوزيوها لهنا، هذيك هي اللي باش نخدم عليها، هذيك لا باز نتاع الهيبوتيز، هي اون كونسيدير توني هي الصحيحة هي اللي بغيت. تعداو توا لي تيست تاعنا. أنا لهنا خديت لو كان تاع إكس بار والا سي لا مويان، مي راه نجم يكون في بلاصة لا مويان نجم تكون فريكونس بروبورسيون سي سويت. واضح؟ باهي خاطر باش نقعد نكتب فيه مادام نقول جيست باش ناخذ ليكزومبل نتاع الإكس بار باش نفهمكم لي تيست. دونك عندنا لهنا لي تيست ينجم يكون ان تيست بيلاتيرال تي بي، كيما ينجم يكون ان تيست يونيلاتيرال اغوش والا ان تيست يونيلاتيرال ادروات. بون في في التيست bilatéral, on va chercher la probabilité de L1, la région critique A, inférieure ou égale, ولا نقولوا اللي x bar محصورة ولا comprise entre la région 1 et la région 2, L1 et L2, est égale 1 moins alpha. ايه شنو هي L1 مسيو شنو هي L2؟ voilà L1 هي la norme de x bar هي la moyenne moins z de 1 moins alpha sur 2 fois l'écart type de x bar. Voilà. L'écart type de x bar est sigma sur la racine de n. هذا شفناها كل في la distribution d'échantillonnage. وكان هنا f تولي la racine de p fois q sur n. هكا ولا؟ donc faites attention. و la région critique الثانية هي la norme plus, moins plus z de 1 moins alpha sur 2 fois sigma sur sigma plutôt ou l'écart type de la moyenne de x bar. Voilà, هذا في التست bilatéral. في التست unilatéral à gauche, on va chercher la probabilité de x bar, la moyenne, strictement inférieure inférieur يعني راهي à gauche. نقولو supérieur راهي à droite. Strictement inférieur à L, la région, عندها une seule région qui est égale à 1 moins alpha. ال L هنا à quoi égale هي la moyenne ولا la norme moins z de 1 moins alpha fois
لي كارتير دو إكس بار. مسيو ظهر لي غلط هنا، عملت أن موان ألفا بار ماشي أن موان ألفا سيغ دو، لا هنا أن موان ألفا. هذاك الفرق في لي تيست بيلاتيرال وبينه هو وبين لي دو زوطخ تيست، أنه في الزاد هذه تسمى الفالور اوبسيرفي باش نشوفوها من تابل سونتري نورمال سونتري اوبليك ولا تابل ستودنت. لهنا في البيلاتيرال هي 1 موان ألفا سيغ 2، وهنا هي 1 موان ألفا 3. وفي التيست unilatéral à droite, on va chercher la probabilité de x bar strictement supérieur à L, région égale à 1 moins alpha, ou L égale à la norme plus moins, plus z de 1 moins alpha fois les caractéristiques de x bar. D'accord. في الابيزود هذه باش نقف حتىكش ليتاب 3، ومن بعد نخليو الابيزود الجاية ليتاب 4 و 5 خاطر ان بو دو لي كا وما نحبش نطول عليك بالكابسول فيديو. داكوردو، نشوفكم ان شاء الله في الابيزود الجاي. الى اللقاء.